يا أرض فالجند علي، فجر لثائر قادم، في الأفق قد لاح الخبر، طوبى لجيش المنتظر، طوبى لجند القائم. جهزوا الجيش فيوم الثأر قادم، عبئوا الجند بلطم في المآتم، اطلبوا ثار الحسين والفواطم، لا تهابوا الموت يا أشياع حيدر، وعد السماء ما رمى يرمي الإله في الأثر، من كربلاء نسف الولا هز العروش وانتصر، جار الزمن يا ابن الحسن أقدم إمام المنتظر، رغم الردى أهل الفدا فوض علي من كسر.